بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نسوي مع بعض تشيز كيك التمر. تعالوا نشوف خطوات العمل. كيك جدا لذيذ بيطلع. في البداية هنا عندي ملعقة كبيرة من جيلاتين، أحط فوقهم شوية ماي ساخن، أذوب الجيلاتين وأتركه على الجنب. واستخدمت أنا بسكوت الشاي العادي. إذا عندكم بسكوت دايجستيف ممكن تستخدمونه، وإذا ما في بسكوت شاي. هذا بسكوت كان عندي شوية بسكوت الشاي، شوية بسكوت مملح، حطيتهم كذاك طحنتهم، وبعدين حطيت فوقهم زبدة ذائبة، أخلطهم زين حتى يتغطى البسكوت بالزبدة. وجبت قالب أنزل البسكوت، أوزع البسكوت في القالب، وأنا بحاول شوية برفع الأطراف، لكن هذا طبعا ذوق شخصي. ممكن بس تحطونه كطبقة واحدة بدون ما ترفعون الأطراف. بعدين بدخل القالب إلى فرن 5 دقائق على الشواية، بتتماسك طبقة البسكوت. الخطوة اللي بعدها أجيب هنا التمر، أشيل النوى، تقريبا كوبين من التمر، شليت النوى. وبستخدم جبن الفيلادلفيا. أنا استخدمت 3 علب، العلبة الواحدة وزنها 180 غرام. وحطيت هنا نص علبة حليب المكثف المحلى. طبعا هذا ذوق شخصي، ممكن تحطون سكر بودرة، ممكن تزيدون شوية من الحليب المركز، لكن أنا استخدمت ربع كوب لأن التمر فيه سكر. وحطيت أيضا كوب من كريمة الخفق، وحطيت رشة من الفانيلا، ملعقة صغيرة من الفانيلا. وأضرب كل المكونات بهاند بلندر أو في الخلاط. استخدم كوب حليب سائل، بنزل الحليب على دفعتين وأضرب. بحط باقي الحليب واخلطهم زين. كذا صار عندي قوام الكريمة. بنزل الجيلاتين، أخلطهم شوية، ونكون خلصنا من طبقة التشيز أو الكريمة. أتأكد أن كل شيء اختلط. بنزل بعد ما طلعت القالب من الفرن، بنزل كل الخليط الكريمة، وبدخل الثلاجة شوية، تقريبا مدة كذا ساعة حتى تتماسك شوية، وبعدين بنسوي الطبقة اللي بعدها. والطبقة اللي آخر شيء عندي هنا شوية تمر، بشيل النوى. تقريبا كوب من التمر، وبنزل عليهم كوب من ماي ساخن في البداية، وأضربهم بالهاند بلندر أو بالخلاطة. كذا صار عندي الشكل. والحين بنزل كوب من الماي البارد. أول شيء أصفي عشان أتخلص من كل إذا في مثلا تكتلات ولا أي شيء بتخلص منهم، فيفضل إنه نصفيهم.
والحين بنزل كوب من ماي البارد العادي من الحنفية، يعني استخدمت كوبين من الماي، وبنزل عليهم ربع كوب من دبس التمر. إذا ما موجود دبس ممكن تستبدلون الدبس بسكر، سكر بني أو سكر عادي، ما مشكلة. وبحط أيضا ملعقتين من النشا، كلها أخلطهم على البارد وبعدين برفعهم على النار. وبالتحريك المستمر حتى يغلظ القوام. مثل ما تشوفون القوام صار بهذا الشكل. وبحط قطعة من الزبدة، تقريبا ملعقة، نقلب حتى تذوب الزبدة. هذا هو القوام المطلوب. بنزل الخليط فوق الكيك بشوي شوي، مش اسكب مرة واحدة. والحين بدخل الثلاجة على الأقل 6 ساعات تتماسك. ممكن أزين بقطعة صغيرة من التمر إذا تحبون. وبعد ليلة كاملة أنا حطيتها، لكن أقل شي تحطونه تقريبا من 5 إلى 6 ساعات. أنا حطيتها في الثلاجة تقريبا يوم كامل، أقصد ليلة كاملة. نحاول نفصل الأطراف. وكذا صار عندي تشيز كيك التمر. نقطع قطعة ونراويكم تشوفون الشكل. تشيز كيك التمر جدا لذيذ، أنصحكم تجربونه. شوفوا كيف شكل الكيك من الداخل، الكريمة متماسكة وأيضا جدا لذيذ. أنصحكم تجربون كيكة تشيز كيك بالتمر. أتمنى أنكم حبيتوا الوصفة، وبالعافية علينا وعليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.